الناس الكل ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا عديتوا الجمعه كما انتم تحبوها، وان شاء الله يتعدى الويكاند احسن حتى من اللي تتمنوه. مرحبا بالناس الكل تتفاعلوا معنا سو نوتر باج فيسبوك راديو اي اف ام. نقول بونجور لليكيب. بونجور انا بن جمعه. بونجور خوله، محلاك اليوم؟ عايشك. محلاك من اليوم هكا ستيل ديفيرون. عايشك بدلت ستيل. شحويلك. والله الحمد لله. نحب نحيي اونكور الاولياء اللي كملوا امتحاناتهم مازالوا فرحانين اونكور بلوس. فرحانه صلاع قريب باش تقرب. نفرح انا الحق عبد تنفس شويه يزي من وصل جيب وصل جيب. جوستومون في سلاعه باش تعطينا دي بروغرام نتاع خرجات مش مكلفين برشا. نعطي اي فوالا بروغرامات للناس الكل. احنا كعباد مواطنين في البلاد هذه اللي فيها برشا بروغرامات نجموا نعملوا سورتو كي ما نحبوش نصرفوا معناها. اي تري بيان. دونك لي زاستيوس معك انت، لي بون بلان معك انت، امنه بالجامعه بعد شويه. صالح المليح بونجور. والاناقه مع صالح. والاناقه والستيل والدنيا مع صالح. شحويلك يا صالح؟ صباح الخير. شنو احوالكم؟ توحشتكم. انا توحشتك برشا. اي وتخلي علينا بلاصه راهو. قول له يا امنه، قول له حق يصير فيا انا. اي يصير فينا. حتى انا نتوحشكم ونتوحش قاعه الاستوديو. لا نلقى شكون ينقرز، لا نلقى شكون يقنقن، لا نلقى شكون يعركني. وسورتو شاف دالي مسكين الغصاير تتنحالو كي بدا صالح مش موجود. اي تحسوا يبدا مفرد خير. يقول لك عندي جوست امنه. عنده قال ديما شدد له على الميكله. دونك فوالا ماك تعرف اش قاعد نعرف يا بابا، نعرف يبيلي تفهمنا وعندي شهود وامنه ودنيا مي ابارامون ما شيء. لا والله انا نقدر انا توا اون فاز دو بريباراسيون اما كوميم ان شاء الله في التورناج نكون بحذاك او خاطر ربي. هو قال باش يهزنا للتورناج خالص. اي انا جو فوز انفيت. لا مش تو نوز انفيت. لا جو فوز انفيت. شو تحبوا تمثلوا؟ انت قلت، احنا ما قلناش. هاو نحن توا على عبد الحميد بوشناق كان يسمع فيا خوله خالصي وامنه بوجمع يحبوا ادوار في كينيا ما كانش انا قبل هذا الكل مع عبد الحميد بوشناق نحب نتفاهم على نهار السبت. انت تحب تشوفو لانفيتي؟ ليه انت ما تتحركش من بلاصتك نهار السبت. من عمي ولا انا وحله في الحكايه هذه. ربي وفقنا. كان خوله باش ما تلزمها دور الاميره، ماك تعرف خوله ما نجمش. يا عبد الحميد كان تسمع فينا كان عندك اميره ناقصه في الاميره النايمه. النايمه فوالا كان عندك خوله خالصي نتاع لو ماك ويكاند. بلا بيبليسيتي ولا الدنيا ولا شيء. ما فماش عبد الحميد ناقصه ان ميديا في وسط المسلسل. والله عندنا لو رول دون جورناليست سيت فوسي وعليه جو دوا با جو ne dois pas شوفوا كوستومي اخر. نحكيو نحن اليوم صالح باش نحكيو الرجال ديما ظالمينهم ما نحكيوش عليهم. شنو لي توندونس شوف دكتور الرجال ما عندهمش حقوق. والله ليه مش عندهم في الموضه موجودين حقوق. دونك نحكيو على الموضه جوستومون لي توندونس نتاع 2022 خلينا نقولوا. ساعات نحطوا تصاور نتاع حاجات يخرجوا اللي ماهمش نجموش نلبسوهم في تونس. اما سنة اخترت لنا دي ستيل اللي نجموا. هو مش اخترت بزهرنا بالحق يعني سكو بروبوز لا مود توا الشتاء ميتابل للتوانسه يعني يمشي مع نجموا يحطوهم نجموا يلبسوهم. تري بيان نشوفوا نكتشفوا الستيل معك انت صالح المليح بعد شويه. دكتور بونجور. مرحبا صباح الخير. شنو احوالك؟ الحمد لله صباح الخير. صح عليك توا ان شاء الله ديما هكا في نشاط. بارك عليكم. يعيشك. بارك عليكم نعسيروا. الدكتور خلطت على كيفاش نخلطوا كلنا. الدكتور يرانا يتفرج فينا ندخلوا منه. دونك دكتور باش نحكيو في سوجي مهم يفهم صالح بركه. الموضوع صالح بركه. برشا الحق برشا رجال ونساء برشا اكثر حاجه تنجم تقلق في النوم اللي هو اذا مريض ما مناش نجموا نحسبوها مرضى شخير. ثم هي مرضى. هي مالوريزمون هي سوء الحظ انه الناس ما تعرفوش. يكون عنده شخير يكون عنده المرض هذا ومش فايق به يعتبره عادي. هو فيه حلول وفيه مشاكل وفيه مضاعفات ولازم ننتبهوا له. باش نلقى له حلول اليوم. ولا قعدنا حاله اليوم قدامنا باش نقراو عليها اليوم. هاو عندكم ان باسيون اليوم. باش نحلوا لك مشاكلك اليوم في الشخير. يا ربي تشخر كل خوله العباد اللي يبداو بحذايا ولا البيت اللي باش نعمل يتقلقوا. حتى تفكرت فازه وقت اللي مشينا لميناهم بعضهم حاطينهم بعضهم. صالح وش بدا لي قال لك انا نشخر وانا نشخر قلنا فما حتى مشكل. انا سجلوني باش صدقت اللي انا حاجه صغير معناها ماكش اسمين والدكتور يحكي لنا. بلا جوستومون بنشوفوا بعد شويه اسكو العمر عنده الاشراح تاع العمر كيف من الصغير للكبير نص. هل العمر عنده دور، الوزن عنده دور، نشوفوا هذا الكل معك. ان شاء الله نحكيو فيه وان شاء الله ننصحوا الناس وان شاء الله نزيد نعمل اضافه ان شاء الله. يعيشك دكتور. صح يفضلك. دونك بعد شويه زاد مع غزوه الطبيبه البيطريه باش نحكيو على احسن سلاله للكلاب اللي تنجم تربيها مع صغيرك. مانيش نحكيو قطاطس اليوم صالح. شحوي برغل. برغل هو اسم برغل.
مرمز. شفت سيد امبريني في كينيا ما كانش مرمز سافا مريقل معاه منظمين وكي تمشي تسجل بربي وتمشي هكا تصور وكل شكون يقعد لاهي بيه فما شكون من العائله يقعد يتلاهي. داكوردو اوكي. وانت سافاش عملت مع قطاط؟ ما عندي قطوس برك اسمه سكاي أيه. وبنتي هي اللي مسؤوله عليه. اي امبارح فجعتها حتى امبارح ما نظفتش قبل ما تخرج يا اخي هزيت وقتها ساي اليوم باش نخرجوه يا اخي. دونك سيتي لولتيماتوم. دونك اليوم قامت بكري نظفت الليتير وحطت الماكله خاطر انا انا راني ما نحبش القطاط ما عنديش بلاصه في المخ قال باش اني نتلهب قطوس نتلهب بزوز اطفال صغار يكفي. والمفاهمه اللي هو به انك ولدك ياخذ المسؤوليه اللي هي تحب قطوسه يلزمها هي تتلهي بها. هذيك المفاهمه الحمد لله لحد الان الحمد لله يا ربي. دونك هذا الكل نحكيو فيه بعد شويه. بيان سيغ نحيي ليكيب الكل اللي معايا، نحيي نور، نحيي ايمان وشيماء في البرودكسيون. تحيا النساء ليكيب فيمينين برشا يعني اكثر منها فما بعد الاولاد زاد يخلطوا علينا. دونك تحيه للناس الكل. فاصل نرجع معكم في الماك ويكاند. هذا الماك ويكاند. على سلامتكم صباح الخير وصباح النور. نعطيو الكلمه لامنه بن جمعه اللي باش تحكي لنا على دي بون بلان للسلعه بيناتنا. عسلامة خولة ومرحبا باللي يسمعوا فينا. دونك الفكرة هي اللي لقيت برشا خاطر انا داخلة في جروب نتاع امهات كلهم يتسالوا شنو باش يعملوا خاطر يقول لك الدنيا برد توا فعبت فين نمشي ديما السؤال فين نمشي فين شنو باش نعمل. وهي اول حاجة نحب نبدا بها اللي راهو كي الدنيا برد ينجم الانسان يخرج من داره يقلق كي يبدا فما برشا ريحة. ما حتى كي عندك اطفال صغار راهو البرد لا يمنع مش انك تخرج مع اولادك ولا تخرج مع عائلتك لبرا. المهم تلبس بالكدا. فما معلومه هذا عندي دكتور قدامي اللي باش نقولها جون بروفيت اللي راهو الدار كي تبدا عندك بيبي ما لازمش التمبيراتور تفوت 20 21 درجه. راهو احنا اون توندونس نقول سخن راهو صغير يلزمو بين 18 و20 درجه. والصغير كي تبدا الدنيا بارده ما يتقلقش يلزمك تلبسوا بالكدا. الحاجه الاخرى اللي ديما تضحكني كي نوصل بنتي الصباح هم الاولياء اللي كي يوصلوا صغارهم تلقاهم كيما السومو هكا يبداو اي ما عادش نجموا اذا حكوني ما عادش نجموا يتحركوا تلمو يبداو اي وواحد والكشكول تفك خشمهم مساكن ترى كل بغيت ما عادش نجموا يتحركوا. راهو مش معناها ما فماش علاش تلبسوا هكاك. فما شكون زاد يزيدوهم راه يهبط في المكربه ويلفوا بفراشيه. نبدا راني نخزر ونقول ما يتلقاه يقول راهو صغير لبسوا بالكدا وسايبوا يلعب معناها. ودوكم اكثر صغار يمرضوا بعد هكا ولي دكتور تبع اللي تلفوا ياسر تغطي برشا هذاك مشكله مش باهي له بالكل. سورتو الكشكول الساعه هذيك صغيرك فوميو تاع تلبس كشكول خاطر هو يجري قريجمو يسخنوا الكشكول يتيح يمرض. كي الكبوت تخشين ياسر صغير كي يكبر عمره 7 8 سنين كابوت تهزوا المكتب يسخن يحل كابوت يضرب له هواء. وده اذا اللي يسمعوا احسن حاجه حتى البرا تلبس هكا برشا بليزيور كوش. ماريول خلعه بلاش يجين فوق ماريول طن فوق ماريول طويل وفيستا باهيه ما مش فيستا واللي ما عادش يتحرك. داغ نعطيتهم نعرفش كان صار باش يتعدى ولا انا بناتي نخرجهم اللي عمرهم جمعتين معناها كي جمعتين 3 جمعات خرجتهم راهو في طقس انا نولد في الشتاء نخرجهم مش نمشيو فين امنا. دونك هاني مثلا في التصويره هذيك نشوفوها هذيك بنتي عمرها اقل من شهر هزيتها البارك النحلي. الدنيا فريمون بارده في ديسمبر لابسه بالكدا. دونك ما عملهاش شكل من الداخل لابسه واحد ولابسه فما لابسه يتلبس كامله غنوير كامله نتاع الخرجه. ما نغطيش فراشيه خاطر فراشيه تتنحى ما تتنحاش يا واحد. ودرت بها والله نهارتها ما قامتش منه طقس بارد قعدت ندور بها نعملت مارش وتنفست شويه. وهيك الحاجه الخايبه برك للصغار هو الريح خايب برشا يعمل برونكوليت. دونك فما حاجه اسمها كوب فون تراوها في التصويره تبدا كيما البلاستيك وفيها نقب على جناب بس صغير يتنفس. زاد اللي يغطي الملحفه فوق البوسات زاد خايبه على الاخر خاطر تولي كري تقول شي في الساق في الساق تقول شي في ما تنجموا راهو تخرجوا مع صغاركم كلكو سوا العمر برك لبسوهم بالكدا ويخليهم نجموا ينشطوا وجوهم احلى جو. لابسهم بوني يقول لك الصغار لي زيكستريميتي لازم غطين كي ياسر برد تغطي الراس اليدين والسويقات كهو صبات باهي وبليزيور كوش وجو احلى جو. ومن هنا فما فكره نحب نحكي عليها اللي هي بنحكيو عليها في الميديا مي انا ضغط لي يسمح لها اللي هي الماراثون كومار كارتاج. دونك كومار كل عام يعملوا ان ماراثون يجريوا فيه الناس ويعملوا مسابقات. سنه بالكوفيد وكل شيء عجتهم فكره اللي يعملوا ان ماراثون فيرتوال معناها اي انسان موجود في تونس الجمهوريه ينجم يشارك في الماراثون هذا اللي هو فما يوم 11 ويوم 12. كيفاش يعمل؟ يدخل السيت نتاع هذا marathon.comar.tn يدخل انترنت يلقاها يقيد روحه يجيه ان لين يكليكي على اللين فما ابليكاسيون الى تيليشارج. الابليكاسيون جربتها انا اليوم قيدتها قلت باش نثبت اسمها جاست موف ويعطيك كل ما باش تجري تقيد نجم تشري 2 ساق
هما انت كي تقيد يعطيوك دوساق تنجم تاخذوا بوبليش وتنجم تشري من دينار لما فوق، وكل دينار تصرفوا انت على الدوساق هما يصرفوه باش يزرعوا بهم اشجار. ما هو السنه فما تحرقت الدنيا وفما بلايص تحرقوا، فما 15,000 هكتار نتاع الجار تحرقوا، واكتار يتكلف 9 ملايين. دونك هما إل سونجاج عاملين كيما هكا، فما تنجم تتبع اون طون ريال قداش دخلوا فلوس. انت كي تجري تعمل جو، نجم نكلم انا صالح وخوله والدكتور نعملوا كورس مع بعضنا في الهواء ياسر، نعملوا جو نشريو هكا الدوساق قاموا يضحكوا الزوز. الدكتور خوله انا نجري معاك للصباح، انا نجري شو خرجتوني كلكم خرجتوني انا يا خوله يا خوله يا خوله مش مهم ما تسمعوهمش. معناها انا مثلا قيدت روحي نهز بنيتي الزوز، انا مش نجري نهز بنيتي الزوز، نكلم صحاب نعملوا جاريه نقيدوا. كان خلصنا فلوس هكا كان ما نحبش نصرف، انا حق ما صرفتش يعني الحقيقه، اما فما صحابي قلت لهم اصرفوا دونك كلهم يحطوا 10,000 20,000. انا ما تصرفش مع صحابي لا على خاطر انا ماني جربت قيدت اليوم نشوف الابليكاسيون تخدم ولا فايده ميساج دونك اون فيت بالحق والله بالحق سي بور لا بون كوز، خاطر تجري روحك وولدك تحسوا هو يعمل في حاجه باهيه وترى اون طون ريال قداش الجار باش يتزرعوا. دونك هذه فكره ان بون بلان شاركوا فيها، امشيو قيدوا توا وذكروني كي تشاركوا فيها. فكره ثانيه فما برشا بروغرامات ثقافيين بروغرام كولتوريل اللي تنجم تعملهم بوبليش. عندك ساعه الباج نتاع مدينه الثقافه اللي تسمعوا فيها ادخلوا لها، راهو ديما يعملوا دي سبيكتاكل دو ماريونيت، دي تمشي يقراو قصص، فما دي زاتوليي بوبليش. معناها هي بوبليش يسوم رمزي دينار 2000، ما يلزمك تتبع فيهم في الصفحه لازم تعرفها. ومدينه الثقافه تبارك الله كبيره، وكي تمشي بالله يهز معاك حاجه الماكله وتشرب خاطر غاديك ما فما ما يتاكل. والا بالحق فما كانك الماكينه تحط فيها الفلوس وتخرج لك الواحد. دونك اقرا حسابك يعني. اقرا حسابك باش تصرف اقل. اما فما بالحق من غير تفدليك فما برشا بروغرامات باهين. وفما لي اف تي الانستيتيو فرونسي دو تونس يبعثوا ديما بروغرام. فما حاجات عندهم دي بروغرام بلي فاكونس توقعت نقرا عندهم هما في تونس وسوسه وصفاقس مثلا عملوا اتوليي دو روبوتيك للصغار بوبليش. فما قراءات نتاع قصص بوبليش، فما دي كونسير نتاع اغنيات بوبليش، فما افلام للاطفال مثلا في سوسه لقيتها في صفاقس كيف بوبليش، وفما افلام اللي تخلص مثلا 6000. دونك تبعوا هذوما تنجم زاده تعمل الكارته باش تمشي للبيبليوتيك، والكارته تمشي للبيبليوتيك. مي فما برشا حاجات اللي ما تصرف حتى فرانك فينالمون. دونك ادخلوا هذوما الحاجات، راهو فما سورتو اللي عندهم صغار سي دي بون بلان. تنجم تمشي تتفرج في فيلم في السينما وتدفع فلوس. دونك توا في الفاكونس كلهم عاملين اون بروغراماسيون مو تدفع هي بين 6 و 12,000. مش شكل عبد يقول استفقر خاطر مشى للسينما. شبيكم نخزروا لك عادي. وكيما تنجموا تعملوا بروغرام سامباتيك انك في عوز تصرف تعمل بروغرام مع صغارك ولا مع راجلك ولا مع صحابك فيلم في الدار. راهو سهله، تشري بوب كورن وتحط التلفزه وشويه جو وتنجم تعمل ان بروغرام كامل. معناها بعده تجيب له صحاب ولا انت وراجلك وصحابك تعملوا كاستي وركشه. معناها كل الحاجات اللي كنا عملوها قبل والله تتعدى لك عشيه كامله بضحك ولعب شويه قلوب وانت ما خرجتش من الدار وما صرفت حتى. وينجم كل واحد من الضياف اللي جايينك اللي يجيبوا صغارهم ولا حتى هما اصحابك يجيب حاجه معاه في يده. والله يرحم والديك هذيك اش كنت باش نقول لهم. نجم تعمل بروغرام اللي جوستومون كي ما تحبش تتعب ما فيها شيء، تقول انا والله نعملها، نقول لهم راني انا اليوم باش نعطيكم حتى صاحبتي راني باش نطيب كاستي اللي حاولي تشهي حاجه تجيبها معها. يجي كل حاجه منها اللي تجيب شويه لوز واللي تجيب شويه قلوب. وانا ما تحركتش من داري مش يعني تعب يهز واحد برك على عبد واحد والمصروف كيف معناها كل عبد مصروف ما ينوش باش يصرف. وقدوره وقداش يتكلف كي طيبوا في الدار. لازم تعمل برانش دياري مثلا. انا نكلم صالح ونكلم خوله والدكتور مدامك معنا ونقول ايش قولكم غدويك صباح بعد ليميسيون ولا قبل ليميسيون حتى نوفيو هالبرودكسيون تاع يقول صالح باهي انا فما فطاير بحذايا نجيب الفطاير. وقتاش نوفيو البرودكسيون صالح باش نعملوا البروغرام هذا البرانش وقتها عام جاي مش لازم صالح معناها بروغرامات اللي عباد يشوفوهم يبداو يتشهيوا ونراهم فكا لي باج. فين عبد نجم يعملوا بتي ديجني عربي، فين نجم نعمل برانش عربي. تي واحد يحل دارو، واحد يجيب شويه جبن والاخر يجيب شويه عسل والاخر يجيب شويه شميه وبالبيجاما كان لازم والله بالحق مش حتى في البتي ديجني وتعملوا لما باهي. معناها اللي تو الحكايه توصل يسمع يقول جابت الصيد من وزنه خاطر فما ولينا ما عادش نخموا في الافكار السهله. ديما عبد يلوج في ريستوران ولا باش يهز الكهرباء يمشي للدرافين. اللي عنده الفلوس ويحب يتعب يمشي، واللي ما عندوش ينجم كيف يعمل جو من غير ما يتعب. هذه حكينا عليها قبل. تنجم انت كرجل او امراه خاصه تعمل حمام عربي باهي مع تمسيده اللي هي ما تكلفش برشا فلوس شويه جيزوز. بعديك تمشي تضرب صحين نبلي ببنين. البرنامج الاخر اللي ديما كي نعملوا برامج احنا نعملوا برامج
هو تو خرج لي البلابي نعملوا برامج باش نمشيو للريستورانات زعما باهي. انا امبارح عملت برنامج مشيت خديت واحد البلابي عند الحطاب صح. دونك تلمينا كلنا البلابي ما كوتي 5000 وخدينا معاه جازوزه وقعدنا وضحكنا وشخنا. دونك فما طوي والقعده محلاها عدينا كسويعه من زمان وروحنا رانا ناصبين على الاخر. دونك هذه البروجرام ما الفايده في اللمه زاده؟ اي الفايده في لابون كومباني كما نقولوا. انا نتكلم لحد تقول له علاش ماشيين للقمارت ولا ماشيين للمرسى ولا ماشيين للبنزرت ولا اللي هو نمشيو لك اللي في الحومه هذاك ناخذوا البلابي بنين. وعندما الطقس يسمح خاطر الطقس واحد ينجم عبد كي تبدا فما شميسه يمشي بنك على البحر ويضحك يلعب يمشي للبورت القديم نتاع بنزرت كانوا في بنزرت يمشي يشوف بلاصه في الطبيعه ويبنك فيها تو سامبلومون سون شيشي والجو والنكهه اللي تحسها اكثر من انك تمشي تحط درق قداش في بلاصه اخرى. وكان الطقس بارد وانت عندك صغار تحب تشيخهم نجم زاده تخمم انك تعمل لهم بالو سخون عرفتك البالو سخون تخليهم يشيخوا الزوز تحطهم بزوز غاديك كان عندك كان مش كبار برشا. وبعديك فطور بنين هكا صحفه مقرونه هكا حتى كذابه بنينه وتحطك الفرشات تحط لهم الفيلم وتاخذك القطانيه ويعديون احسن نهار. كان اون بليس تجيب لهم صاحبه ولا صاحب يعديون نهار محلاه وتكون انت صرفت حق فطورك وكا. ميرسي امنا. شنو نجمو نضيفو؟ سا نو رابيل والله نوتر انفونس يعني اللي ما كناش برشا سي فري كو قبل ما كانش فما لو شوا بروغرامات مش المانيش كان كمان حاجات بسيطه اللي ما حسيتوش بالانشراح. كي نحكي لكم عن بروغرام كي تخمم تقول هكا بطانات تقول اي والله ماذا بيا برك عبد فهمتش علاش يبخل وما يخممش. هذوما بروغرامات ساهلين وكي عندك صغار خاطر الحق الكل فد معناها اخر عام والدنيا غاليه وتبخل باش تخرجهم سالوا اهلا اسمع يا تجي هيا ايجا ما عنديش شيء مرحبا ايجا اقعد وفات الحكايه معناها من سون شي لاشي بريز. اقبلوا انها حياتكم ما تشبهش لحياه الانستغرام واقبل ان حياتك تكون سعيده هكاك. صحيح يعطيك الصحه. انا تو باش نفتح زوز حاجات. انت يعطيك الصحه تو جبت موضوع مهم. باش نمسك في زوز حاجات. الحاجه الاولى هي تو نحيي الصحه امهاتنا القدم هذوك اللي كانوا يعملوا جو لصغارهم يقوموا الصباح تلقى فطور عربي طابونه وزيتونه وكل ما هو صحيح وصحي تعطيه للصغير ويخرج من الدار وهو ناشط وهو ماكله صحيحه وينطلق يمشي 2 كيلومتر حتى المدرسه وفي الشتاء وفي البرد ويوصل بصحه جيده. ورغم اللي يموش ملفوف كنت تحكي على يخرجوا في صغارهم ملفوف بطانيه وفي فراشيه قدام وجهه فهمت. ورغم ذلك يزيد يمرض. كانوا قبل تو نحيي صغارنا زاد اللي يمشيوا تو في الارياف اللي هم تو يمشيوا بالكيلومتر بالزوز في الامطار وفي البرد وما همش اللي ملفوفين وكذا اما في صحه جيده. علاش تقول هذايا اللي هو هزوا بوه من بيت النوم حطوا في الكهرباء من الكهرباء حطوا في القسم في المكتب فهمت. ورغم ذلك ديما مريض. هذايا خاطر هو الولي هذا نحب ننبهه ونقول له راهو هذه الطريقه هذه راهي غلطه. لما تهز ولدك يصير الكريش ولا الروضه ولا المدرسه بالطريقه هذيك المرض باش يزيد وباش يمرض باش ياخذ البرونكيوليت باش ياخذ البرونشيت وباش ياخذ المشاكل هذيك. قول له راهو يلزم الهواء الصباح لازم ياخذ هواء الصباح نظيف اللي هو يمشي 500 متر كيلومتر 200 متر في الهواء مهم قبل ما يدخل المدرسه. ولكن المشي الصباح راهو مهم فهمت. معناها باش يفهموا هما الاولياء راهو اللي يعملوا فيه راهو ساعات مش باين الصغار فهمت. هم يعملوا فيه عن محبه ولكن فيها برشا من ناحيه الاكل الاكل اللي حاب ياكلوا حاجه منها اللي هي ماهيش صحيه. ومن ناحيه المشي ما يمشيوش الصباح وما يخلوش يشم الهواء اللي هو نظيف تاع الصباح قبل ما يمشي المدرسه. ولهذا تكثر الامراض. هناك تشوف الفرق بين الاطفال الرياف وبين الاطفال المدينه. دونك هذا هو الوضعيه. معناها وكل النساء اللي هما لفوا اولادهم في الفراشيه هذاك فيه النداء وفيه الغبره وفيه لي زكريا وفيه كل شيء كمل عليه. وراو وديما نقول لهم راو هو الشارع هو البر خير من هو الدار. اي بيان سور هو انظف هو الشارع انظف انت خضر مسكر وفما برشا غباب وبرشا زكريا وبرشا ماشي. هذا هو يعطيك الصحه. دونك ناكلوهم ماكله صحيه ونخليهم يشموا الهواء يشفطوا الهواء نتاع الصباح. ما تخافوش عليه مش باللاره باش يتكسر هو معناها الصغير. ميرسي بوكو امنا بن جمعه. مازلنا معكم حتى كشي نص نهار. نعطيو الكلمه للدكتور دونك عريف وباش نحكيو على الشخير. صحتك بالدنيا. دكتور رضا عريف انت اخصائي في الامراض الرئويه واليوم باش نحكيو على الشخير ولا بون نوفيل. دونك الخبر اللي فرح اللي فما دواء نجموا نتخلصوا من الشخير اللي قلق برشا العباد كسوا العبد اللي يشخر والا مرته زاده العائله ساعات العائله يعني ولا كيبدا ضيف ينجم هو بده يحشم يتقلق ولا يبدا ينبه يقول راني نشخر راهو حطوني في هكا ولا سالي نبه تقول راني نشخر حطوني وحدي. باش نمشي بحذايا ولا باش نمشي بحذا عباد
نضيف ونقول راني نشخر لو حب تفدليك. اي يعني اما يعني اي قلق شويه خاطر اي دونك شكرا على الاستضافه، ان شاء الله نقدموا الاضافه وان شاء الله ننفعوا الناس. معناها اول واحد باش ننفعوا صالح اليوم. انتم قدمتوا الموضوع هذول باحسن تقديم، هذول انا اجتماعيا وصحيا. بالنسبه للشخير هو موضوع كبير والناس تعاني منه برشا. نقولوا احنا فوق 40% من الناس تعاني من الشخير، تعاني من الشخير بطريقه مختلفه. ثم اللي عنده برشا، اللي عنده شويه، اللي عنده متوسط. هذا هو المهم. ثم مشكل شخير موجود. كيفاش الشخير هذا؟ انا نعطيكم ثلاث حالات نبداو من الاخر من النتيجه. يجيو ثلاثه من الناس، واحد يمشي طبيب صدريه، وواحد يمشي طبيب القلب، وواحد يمشي للطبيب المرض النفسي. علاش طبيب الصدريه؟ يمشي طبيب صدريه عنده ضيق تنفس. بعد ما الفحوصات وبعد كل شيء نلقاو اللي هو السيد هذا يشكي من الشخير. نلقاو المشكله في الشخير. السيد الثاني اللي مشى طبيب القلب على اساس عنده غلظه دم. عنده غلظه دم معناها في عمر معين. بعد الفحوصات بعد كذا مشيت طبيب القلب هذا باش يشوف اللي هو السيد هذا يعاني من الشخير. يلقى الشخير هو السبب اللي طلع له الدم. الحاله الثانيه السيد اللي مشى للطبيب طبيب الاعصاب وطبيب الامور النفسيه يشكو من كآبه ويشكو من تشنج كبير، ويشكو من تعب في النهار، ويشكو من صداع. بعد الفحوصات وبعد التثبت يلقى السيد هذا يعني مش خير عنده مده. باش نوريك ليش خير. شوف تسبب في غلظة دم، تسبب في ضيق تنفس عند السيد هذا، تسبب في الكآبه عند السيد الثالث. هذا هو اللي نتيجه ينجم يوصل يقع مضاعفات هذه. كي نرجعوا لتالي ونعرفوا الشخير هو الصوت اللي خرجه الانسان في الليل وهو راقد، صوت قوي. ينجم يسمعوا الراقد بحذاه، ينجم يسمعوا الراقد بعيد عنه، ينجم يسمعوا حتى جاره اذا كان قوي. يتعدى الحيوت عبر الحيوت. فهمت انت هكا صالحه؟ لا مش عبر الحيوت. اما قريب تغيبي سمع شكون يشخر. اي اللي كنا كي كان هذا سبب كما قلت سبب برشا مشاكل صحيه وخاصه اجتماعيه وعائليه. سبب حرج كبير. السيد وين يمشي وين يرقد وين يمشي بات تلقاه يفكر شكون معاه، كيفاش يرقد، كيفاش ما يقلقش اللي محذاك، كيفاش ما يقلقش جاره، كيفاش ما يقلقش اللي راقد من الشامبر الاخرى. دونك يسبب برشا مشاكل نفسية. علاش؟ دونك اللي ساكن عارفوا به انه كي يرقد الانسان التالي خاصه على ظهره ثم ارضيه معينه. بالنسبه للناس عندهم السمنه، الناس عندهم الرقبه كبيره شويه، الناس عندهم الرقبه قصيره ويشكوا من السمنه. كي يرقد التالي باش يقع الحاجات المحيطه بالحلق والرقبه ترتخي، يقع ارتخاء للعضلات وارتخاء لك الانسجه المحيطه بالحلق. يضيقك الممر نتاع الهواء، يجبد الهواء التالي يضيقك الممر هذاك ويقع هبوط بالجاذبيه على الممر هذاك ويصير اختناق. يصير اختناق باش ينقص الاكسجين على مستوى الدم. كي ينقص الاكسجين على مستوى الدم المخ هوني موجود باش يفيق الانسان يقول له الاكسجين تاعه باش يقيمه ويعمل لك الشاقه هذيك. الشاقه هذيك باش يحل الممر. المخ ديما موجود حارس عنده ريفلكس معناها باش يقيم الانسان اذا كان حس بنقص الاكسجين باش يصير لك الشخر هذيك اللي احنا نسمعوها. باش يحل التنفيس هذيك باش يحل الممر وباش يتعدل الهواء وعاود الانسان يرقد ونتعدوا الحلقه الثانيه. نجم تعاود بعد نص ساعه بعد كذا. دونك هنا اللي مش بعد نص ساعه دكتور الشخير على اي هذا في الحاله المعتدله وفي حاله نجم تلقاه كل ربع ساعه كل درجه. هنا قلت لك الشخير هو دونك السمنه عندها دواء. السمنه هي اول حاجه. السمنه اول حاجه هي اول حاجه محدده للمشكله هذه. فهمت؟ لهذا عندهم السمنه عندهم تو نحكيو فيها كيفاش ينجموا يتلافاو السمنه، كيفاش يعملوا ريجيم، كيفاش يعملوا باش يبعدوا على مشكله الشخير. هنا لما يصير هك الشخير هذاك باش ينقص الاكسجين في الدم المخ باش يفيق الانسان باش يصير الشخر هذيك. دونك نجيو تو الاسباب هي متعدده. كي ناخذوا منها التشريحيين منها من المخ وانت هابط الانف الحلق الرئه كذا. ثم ناس عندهم مشاكل في المخ، مشاكل في الاعصاب. الاعصاب باش تكون ترتخف باش يصير لك لما يصير لك الجبده الاعصاب ماهيش تحكم المخ، ما عادش يوصل له الميساج من الرئتين ما يوصلوش. دونك ما يفيقش الانسان. دونك يصير هك الشخير هذاك ويوصل حتى به يقف التنفس الوقفه التنفسيه هذيك لابني سومي هذيك باش تصير له هك الوقوف على التنفس معناها تمشي من 5 ثواني ل 10 ثواني نجم تقف له. دونك هنا نقولوا راهو مش الناس الكل تشخر، مش الناس الكل تشخر يقفلها من نفسها في الليل. برشا ناس تشخر هم ما يعانيوش بضيق التنفس هذا في الليل، الانسداد النومي هذاك يسمى لابني سومي. هنا دونك نشوفوا الاسباب ثم على مستوى الدماغ كان مشكل، ثم على مستوى الانف
الانف هنا لما يصير انتفاخ في الخم في الانف من داخل، لما يصير احتقان في الخشم، الانسان المستبرد خشمه يتفخ من داخل، يتسكر الهواء يولي يجي الهواء من فمه. يجي الهواء من فمه باش يصير هك الارتخاء نتاع العضلات الموجودين في الحلق. وبعد نتيجه لذلك باش يقف النفس وباش تعود له برشا مرات في الليل. هذاك نتيجه لك البروده لك البرده اللي هي صارت له في خشمه. بالنسبه للوتك نابطوا الحلق، ثم اللي عندهم اللوزتين هذوك ليزاميكدال. ليزاميكدال تقام كبار شويه ويزيدوا يمرضوا في الشتاء، يقربوا لبعضهم يسكروا مجرى الهواء. يسكروا مجرى الهواء انه يصير هاك الوقوف على التنفس، ويصير هاك المضيق هذاك يتسكر. دونك يصير هاك الوقوف على التنفس للحظات 5 ثواني 10 ثواني. ثم اللي هو عنده شفت الفك السفلي هذاك، الفك السفلي تلقاه راجع تالي شويه ورجوع للوراء، فهمت؟ مع كبر اللسان تلقى لسانه خشين شويه، فهمت؟ وهو الفك السفلي معناها فيه رجوع للوراء، اكل اللسان هذاك يرجع لتالي ويسكر المجرى الهواء في اللي كذا اللي راقد خاصه بالجاذبيه وهو ممدود على ظهره، فهمت؟ دونك يجبد الهواء اللسان يرجع اوب يسكر له مجرى الهواء، فهمت؟ هذا هو. من هنا تو نشوفوا من بعد كي نعطينا الاسباب صالح متى باش نجيو هذا كل ما عندكش، ما نتصورش عندك عندك شيء اي جوستومون زعما صالح فينا كات فيغور يجي هو تو يلزموا فحص تو نشوفوا شنو ماشيش كيف بالضبط حسب عدد الشخير وعدد قوه الشخير وسلكشي. شنو يعني لازم يصور روحه في الليل ولا كيف باش انت تعرف؟ تو نجيو من بعد كيفاش نشوفوا التشخيص كيفاش يصير. التشخيص كيفاش يصير نجيو التشخيص من بعد. هنا عطينا العلامات وعطينا الاسباب. هنا قلنا احنا الاسباب هي بصفه عامه عطيتهم لك، ممكن تكون فيها انت فكر مليح وقول لي شنو انا هو من الحاله في الخشم في اللوزتين في الفك، ما تصورش فك السفلي سافا سافا، ما عندك اتساع كبير منها ما عندكش مشكله على مستوى الفم انا فهمت؟ تو نشوفوا بعد احنا رجعنا للفم، الرجوع للفك السفلي عندنا اللوزتين وعندنا كلوهات هذيك كتريونغولير البلحوحه ثم برشا ناس عندهم كل واحده طويله هذيك البلحوحه هذيك طويله ترجع له كي يقعد ترجع له تاني تسكر له مجرى الهواء. هذيك تسكر تسمى كلابي ترجع له تسكر، ممكن تسكير جزئي وتسكير كامل، فهمت؟ هذا هو. دونك يصير شنو نتيجه ذلك؟ انه يصير الاختناق هذا كي نهبطوا شويه على مستوى الرئتين. اذا كان ثم انسان مريض بالانسداد الرئوي المزمن، اذا كان انسان مدخن، انسان بسمنه صالح مش مدخن ديجا ارتحنا ورياضي ما عندوش حالات هذه. لا ما عندوش حساسيه خشم او عنده ليزاليرجي زاد ما نعرفش حساسيه يقع على مستوى الانف. اذا كان ثم انتفاخ في الانف ينجم يكون الحساسيه هذاك تسكر خشمك ويتنفس فمك في الليل. تنفس فمك نجم تصير هالمشاكل هذه نتاع قلت بتاع الشخير. باهي كي نرجعوا لتالي نشوفوا الرئتين، اذا كان ثماش امراض في الرئتين، ثماش دخان، ثماش مشاكل عندي منها ينجم تسبب في الشخير. ونزيدوا نهبط حتى على مستوى الجهاز الهضمي، حتى مستوى المعده. المعده انسان تلقاه سمين وتلقاه كرشه منفوخه وعنده سوء هضم وعنده ارتجاع كالريفلو. الريفلو هذاك المعده ترجع، سوتو انسان يتعشى العشاء نتاع الليل 11 تاع الليل ويرقد، تلقاه الهضم ما يصيرش بصفه منتظمه، بصفه آلية من ناجعه، يصير هك الرجوع المعده، هك الرجوع للحامض على مستوى البلعوم، فانه يقع الشخير هذاك ونجم يقع له وقف التنفس. هذا الوضعيه. دونك هنا الاشكاليات فين تصير؟ تشوف انسان الصباح، انا برشا ناس يسمعوا فيا، انسان تلقاه تعب في النهار ما تقعدش بكدا خاطر تصير تاثر على النوم. دونك ماهوش نوم يعني عميق، يشخر في الليل باش يقوم الصباح تعب، ماهوش نوم عميق وما رقدش عمره ما يرقد نومه بنينه، ما فماش النوم البنين. النوم العميق ما وقعلوش. باش يقوم الصباح نقصنو، باش يقوم الصباح التعب، باش يقوم الصباح معناها تكلموا يتنرفز يعيط عليك، معناها فيه تنرفيز كبير وفيه الروندمون الانتاجيه في العمل تنقص، يمشي منرفز صداع من راسه يوجع فيه، قصوى صغير ما يعطيش نتيجه في الدراسه، دوار ما نجيبش حضروا. ثم صغار تشخر دكتور، ثم صغير من انا عمري موجودين فما حالات 5 4 سنين يشخروا موجودين بالتوا. بالنسبه لمستوى السمنه مع السمنه عند الصغار اللي مشكله كبيره، اللي هو صغير ما يعملش رياضه، ما يعملش هذا بكله، هو محصور في مدرسه من 8 ل 6 وزي يروح به بوه في الكرب يحطه في يراجع دروسه في الليل، معناها ما يمارسش الرياضه صغير ما يمشيش. تلقى السمنه برشا موجوده. وطريقه الاكل هذايا مشكله كبيره. هذا السوجي نتاعنا غدوه باش نحكيو على السمنه عند الصغار. دونك الناس اللي تسمع فينا تنجموا تتابعونا غدوه، السوجي نتاعنا باش يكون السمنه عند الصغيرات، كيفاش نجموا نقنعوهم باش ينقصوا طريقه الاكل عند الصغار على السمنه.
طريقه الاكل معناها بطريقه بت عند الصغار. دونك موجوده هذه الشخير عند الصغار موجود توا بدينا نشوفوا فيه شنو فيه. دونك المضاعفات الانسان تلقاه في النهار معناها مكتئب متشنج الانتاجيه نتاعو تطيح، ولهذا نجيو للعلاج. نجيو للعلاج احنا كما قلنا الاسباب نمشوا بالطبق. بالنسبه على مستوى الدماغ هذاك اذا كان المشكله في الاعصاب، اذا كان المشكله في عنده جلطه تقديم عنده كذا، هذاك وقتها طبيب الاعصاب ينجم يتصرف فيه وينجم لا مشكل نغزل لك ونشوف زعما يعني قاعد نشوف الحالات حاجه نادره ما تصورش. بالنسبه للخشم نجيو للخشم. الخشم اذا كان متفق فيه حساسيه، الحساسيه فيها علاج. العلاج موجود بادويه ولا بتلقيح ولا بغيره. نجيو على مستوى تركيبه الخشم، ثم الجدار الحاج هذاك القاسم للخشم هيك تلقاه منحرف، تلقاه خشم من داخل معوج مش كيمين مش اليسار. اليسار ضيقه اكثر من اليمين، فهمت؟ يصير لك ماهوش ما ثماش توازن في دخول الهواء، ولي يصير مشاكل والتهابات في الخشم، ويصير هالشخير في الليل يلتجي باش يتنفس بفمه في الليل. غزوه قالت لي هي في انت هاك تشخر في الليل غزوه؟ لاباس ماك لاباس. هنا يقع تدخل على مستوى الحساسيه موجود عندك توجيه. يقع تدخل على مستوى الحساسيه دواء كي نداو الحساسيه ينقص بطبيعه الشخير. اذا كان ثم هذا الجدار هذايا منحرف فانه الجراحه تكون في الحالات هذه لازم جراحه. ثم لتسويه الجدار ثم مش ديما اما تنجم تكون ناجعه تعطي نتيجه اذا كان الانحراف كبير. داكورد واضح. الديفياسيون لا كولوزون هذيك اذا كان الديفياسيون قويه انه الجراحه تكون معناها تعطي نتيجه 40-50% ثم التحسن يصير تكون جراحه معناتها. فهمت هذه الوضعيه. نجيو توا نهبطوا للفك السفلي. اذا كان الفك السفلي متقدم مؤخر تالي فان ثم هنا عمليه عند عمليه تقويم الاسنان، طب تقويم الاسنان ثم آلة تركب الداخل فم اصطناعي يركب فم يساهم في تقديم الفك السفلي. يعني السنين كي يبداو معوجين ينجم يقلق هذا يعمل هو عوجين السنين مسؤول الفك بكله هو الفك بكله راجع للتالي داكوردو كيف يضيق على مجرى الهواء. هنا طب الاطباء نتاع تقويم الاسنان يقدموا عندهم يقدموا يركبوا له الفم هذاك آلة باش تحل الفم تقدموا لقدام باش يلقى اللسان بلاصتو فهمت باش ما يرجعش للتالي. اللسان كي يجي يرقد في الليل باش يقل الشخير. هذا باش نوريك الاختصاص هذايا راهو برشا اطباء داخلين فيه باش يدخلوا فيه برشا اختصاصات. عندك الصدريه تقويم الاسنان طب اخصائي في التغذيه كما قلت لك اطباء القلب اطباء الانف والحنجره معناها تداخل في برشا اختصاصات داخله في الحكايه هذه باش يتخلصوا من الشخير. الحل موجود اذا كان انا نلقاوه اذا كان احنا وعينا به. فهمت؟ كان على مستوى الفم بالنسبه للوزتين سهل ياسر. انا بالنسبه للصغار نجم اذا كان مش حساسيه يتنحوا اللوزتين وهذا يصير بصفه اليه وبصفه منتظمه معناها موجوده. الصغار والكبار الصغار والكبار اللوزتين نجم يتنحاو بيان سور مع حذر كبير اذا كان ثم حساسيه مش كذا احنا نجم نحو اللوزتين ونجم يقع تدفق الهواء بسهوله سهله في الليل. هذا هو نهبطوا توا على مستوى بالنسبه توا لك اللوهات هذيك ساعات ثم تدخل جراحي ينقصوا منها كاريمون طويله شويه يمشي ينقصوا منها في اطار جراحي عام. توا نقصت الجراحه شويه نقصت منها نقول لك علاش ما عادش ندخلوا برشا خاطر ثم اليات اخرى وقعت توا باش نجموا نعوضوا بها الجراحه هذه خاطر فيها برشا مشاكل الجراحه فيها شويه تبعيات. دونك المستوى الرئتين اذا كان الانسان مريض بالوريه فان طبيب صديق نجم يقوم له بتشخيص ونجم يداويه ونجم كذا ثم دخان برشا. اذا كان السيد هذا يتعاطف الكحول في الليل يشرب الليل الكحول ايش تعمل هذه ترخف العضلات اللي موجوده دايره بالحلق يشرب. انا في الكحول هذه لازم تجنبها في الليل ما قلناش فينا ندخلش هذه خاصه في الليل هو ماذا بين حاجه منه والسواقر زاد اللي عنده مشكله والتدخين هذا هو التدخين والكحول والشرب كل ما هو ينجم يخدرك الاعضاء اللي دايره يعني لازم فريمون نظام حياه يعني نظام العلاج قلت لك موجود حسب الاسباب موجود. انا المهم احنا نفهم المواطن والناس والمريض يفيق به. ثم اهم علاج اهم تشخيص خاطر الشخير الكل مش الناس كل تشخر يقفلها من تنفس في الليل. هو المشكله فين الخطر في الليل هو القطاع التنفسي لما يتيح الاكسجين كيفاش نعملوا احنا ثم آلة نعمل لهم تشخيص ليلي للنفس نعمل لهم آلة ركبوا لهم آلة في الصدر هنا يرقدوا بها كما الآلة نتاع ضغط الدم كما آلة نتاع ضغط نتبعوا بها ضربات القلب هذاك ركبوا لهم تعطينا تشخيص على حالة التنفس في الليل. وبعد في الصباح ناخذوا التقرير هذاك من الآلة ونشوفوا الانديس هذاك الرقم هذاك قداش من مره وقف له نفس. داكوردو اذا كان الرقم هذايا يفوت حد معين فان السيد هذايا في خطر
تخترق على مستوى نقص اكسجين، خاطر النجم يهدد له قلبه وينجم ينتفخ له قلبه ونجم يصير عدم انتظام في ضربات القلب. فهمت؟ وهذاك يولد له نقص في وظيفه القلب، ولهذا لازم ندخلوا بصفه آلية باش نركبوا باش نحلوا المشكله هذه. كيفاش تحل المشكله هذه؟ احنا المشكله هي هواء، هي حلان فك الممر. ثم آلة توا موجوده اللي قلت لك نقصت عمليه الجراحه الجراحيه، نقصت بالشيء هذا. اما آلة سهله ياسر، انا نضخ الهواء بضغط ايجابي. موجودين الناس كلها باش السباق هذيك. ناخذوا الماكينه هذه الصغيره تاخذ الهواء وتضخه بصفه موجبه للرئتين باش تحل لك الممر هذاك، واللي يحسن برشا ناس. نحات المشكله هذه جمله تو اللي عملوها مرتاحين، ونقص لهم التشنج في النهار ويرقدوا بصفه معناها منتظمه في الليل، ولو في النهار امورهم عاديه جدا. راهم وصلوا ناس حتى يعملوا حوادث الطرقات، حوادث ماشي هذاك هو نقص نوم كله ماش خير هذا. يعني كل واحد توا يشخر فينا المويز ويمشي كمان ما يستسهلهاش الحكايه. هو عمليه تقلق السلمون، تقلق. وثم الحل، ثم ناس ما يقولكش ده مش حل، هو الحل موجود. الحل موجود. المهم ان يمشي يبشر طبيب ويمشي يشوف الوضع. يعني اللي يشخر يلزم يمشي يشوف طبيب، يعني مش يقول هذايا وراثي وانا طلعت البابا وطلعت العمي، ويعني يلزم يعرف ايش فما، يلزم يشوف ايش فما. هذا يمشي يشوف، خاطر هو اذا كان ثم خاصه ثم سمنه، اذا كان ثم مرض اخرى، اذا كان ثم دخان، اذا كان ثم معناها مرض هيريديتير، اذا كان ما فماش رياضه. فوالا مش الشخير، حاجه اخرى هي اللي تخليك صحيا يمس خاطي المشاكل الاجتماعيه والعائليه. صحيا نجم يتمس. هذا هو الحل، راهو موجود واضح. الحمد لله. دونك خبر دونك حاجه تقلق، لكن فيها الحل موجود، فيها حلول، خاصه الرياضه والاكل المتوازن والنظام الغذائي والرياضه. هذا كهو ردوا بين على رواحنا وكهو ان شاء الله بالشفاء للناس الكل اللي تسمع فينا. دونك كان عندكم اسئله تنجموا تخليهم تحت الفيديو. ميرسي بوكو دكتور عريف. دونك نذكر اللي انت اخصائي في الامراض الرئويه. نفيد الناس ان شاء الله. عقلنا على الامنت. يعيشك دكتور. ميرسي بوكو. مازلنا معكم حتى كشي نص نهار. نعطيو ليك الكلمه غزوه وباش نحكيو على احسن سلاله نجموا نربيوها مع الصغيرات. نحكيو على الكلاب بالطبيعه. لو ماك دو ويكاند. عسلامتكم من جديد. هذا لو ماك دو ويكاند. مرحبا بكم. مازلنا معكم حتى كشي نص نهار. صالح المليح اللي مش نحكيو على لي توندونس عند الرجال في الرجال 2021. شيف دالي يكون بحذنا زاد بعد شويه بالمنيو دو جور. شيف دالي منيو نتاع الشتاء ما باش يجيب لنا حاجه ناكلوها في بالي زعما معناها نقعد رسمي لا زعما وليت بويكوتي امنا. لا ما يجيبش شيف دالي كلشي كان نفكروها قبل نسمع نبعثوا له ميساج لافي وقبل بنهارين وكل ولا نمشيو له سور بلاس. نمشيو له سور بلاس من بعد. اوكي الوغ غزوه. دونك شنو هي احسن سلاله نربيوها مع الصغيرات في الكلاب؟ هابي بيتس. خلينا نسال زعما جماعه عندهم شي فكره. مانيش اكسبير حسب ما تسمع هكا زعما شكون اكثر كلب يرد باله على الصغار. جو سوي سور احسن ميم سي لابرادور كبير وعنده انرجي، اما لابرادور سي ان دي ميور. خاطر انا بناتي كانوا كل عام يجيهم كلب جديد، دونك سي بون. في الاول عملت بحث في الحكايه وجاوهم مشاكل من الكلاب. عندي واحده مره بنتي جاتها تشيك في راسها من الكلب، مره مسكينه طيحها كلب صغرون بورتون بيشون عملت 3 غرز. دونك سي بون لازم نعمل بصفه عامه باش نحكيو. فما سلاله احسن سلاله نجموا نعملوا كلاسمون غزوه جوستومون. هو ان في ديما سؤال الشائع هذايا شنو احسن كلب نجمو افضل معناها مناسب للاطفال. مي تيوريكمون معناها غيالمون ما فماش بطريقه تنظيريه ما فماش كلاب خير من كلاب اخرين، خاطر الكلاب الكل عندهم نفس الميزه بريسك. والكلاب الكل ولا اي حيوان اخر ينجم يخلي الجسم نتاع صغير يفرز كميه السيروتونين هرمون السعاده اللي تخليه اقل حده واقل توتر. دونك باهي. ودايوغ بالنسبه للصغار اللي عندهم مشكله في الانخراط في العالم الاجتماعي، دونك يخليهم يلي برو بلوس دامباتي تعاطف مع العباد اللي دايرين بهم. وهكا علاش نستعملوا دايوغ في لي سونتر نتاع الزوثيرابي المعالجه عن طريق الحيوانات سورتو الكلاب. انا نحكي دونك ريالمون ما نجمش نكون حياله ونقول لك فما دي غاس خير من غاس. اما نجم نعطيك لي كلاسمون نتاع اكثر سلالات تتربى في الدار مع اكثر حيوانات اليفه تتربى مع صغار. نبداو باللابرادور كما قال صالح، ولا لابرادور ولا الجولدن ريتريفر.
توا اللي هو كلب مزيان برشا اللي عنده فرو، ودايوغ الصغار يحبوه على خاطر الفرو والفراء نتاعو هذاك يبداو يدافعوا بالفرو. ايش بي ارتب ويعزل الماء اغريابل، معناها الصغار ما يحبوا على التفديف وكل يبداو يمسوا وكل شيء. حاجه حنينه، بنتي تقول لي نحب حاجه حنينه، هو لابرادور غيلمون والجولدن ريتريفر حنين معناها وذكي لي انتيليجون. تبقينا من عيني تحسوا بقينا هذا من بين الكلاب اللي عندهم فرط في الحركه ونشط برشا. معناتها ينجم يدخل في الكاتيجوري نتاع لي شيان رافاجور ديستركتور اللي يتشكاو منهم العباد، يقول لك يا قطع لي دبشي ديفان كل شيء غير اليمون خاطر كي تعدى جنينه ما يخلي فيها شيء. فوالا وهنا تدخل لامبورطونس نتاع التدريب في عمر صغير ملي هو جارو. لازم ناخذوا لي شونز اما ندربوه باش يولي متواع يطيعنا يسمع كلامنا وما يدخلش في زون نتاع الديستركسيون. دونك هذا بالنسبه للابرادور هذا التربيه من الاول. هو ياسر مرح وياسر نشيط، دونك يتناسب مع صغارك اللي عمرهم بين 2 و 10 اللي هما بيدهم يحبوا يعملوا الاكسبلوراسيون، يحبوا يلعبوا كل شيء باش يكون معاهم ماشي في الخط. سينو عندنا لي راس الثانيه اللي هي البولدوغ هذا وهنا نوجه تحيه للطفي حمادي هذا بانام دو مونريال اكزاكتومون. هذا بولدوغ فرونسي مي فما زاد لي بولدوغ انجلي. هذا وذني شفت الخفاش ان فيت طياره على الاخر، عنده كاركتير سبيسيال اونيك معناها يعمل فازات اترانج معناها يضحك مرح اون فادير. دونك مناسب للصغار. لو سول سوسي مع الكلاب هذوما اللي هما مفطسين ان فيت براكيسيفال، خشمهم مفطس وجههم مفطس، دونك عندهم اكثر مشاكل في الجهاز التنفسي من الكلاب الاخرين. في الليل يشخروا ويسيبوا برشا غازات. غازات زاده من قدام من تالي، دونك ينجموا يقلقوا فوالا. مي هما اي سون سامباتيك و اي سون هيبر اكتيف والاسبيرونس خايبه ما سامباتيك على غالب الفو بايي ليسبيرونس دو في اون بلوس نتاعهم اكثر من اللابرادور، خاطر ينجموا يعيشوا 16 18 سنه بارابور اللابرادور اللي يعيش 10 11 سنه. ما قلنا الكلاب الكبيره في الحجم تعيش اقل من الكلاب الصغيره في الحجم. سينو عندنا دوتر راس اللي هما بريفيرونسيال بوكسر، هذايا اللي هو وجهه يظهر يخوف. دونك بوتيتر لي بارون يقول لك انا ما نجيبش الصغير كلب كيما هكا بوتيتر يكون اغريسيف. اور سي با دو تو لو كا. سي فري كو هو سي ان شان تري بروتيكتور معناها ايديال باش يحمي صغيرك في الدار ولا للعصبيه يعني. اي للعصبيه. ودايوغ فما كلاب عندهم في السلم درجه حراسه خير من كلاب اخرين كيما البوردر كولي اللي احنا مش موجود في تونس، كيما البرجي الماء اللي هو جي الثاني هو والبرجي بيلج، والسكي اللي هو اخر واحد ماخذ 2 على 10 بورتون مزيان على الاخر. يعرفش الحراسه ما يعرفش. Donc le boxeur par contre pas classé parmi les premiers. يعرف يعس بالكدا وen même temps مرح زاده نشيط ويلعب وذكي. il est très intelligent. جو بونس حيوانات كل ذكيه ولا الكلاب ذكيين فما درجه ذكي بالحق. فما كلاب مش ذكيين. اي ودايوغ هذيك اللي نقيموا بها الدرجه نتاع الحراسه نتاع الكلب، خاطر اسكو ينجم ذكي باش يسمع كلامنا باش نجموا ندربوه باش يعس كيما ولا لا معناها. يعني كي يبدا ذكي ينجم يعس، كي يبدا اقل ذكي ما اكزاكتومون. وكي يبدا اون بلوس ماهوش انطوائي معناها نهار كامل يحب يقعد وحده في تركينه سي نورمال مش بالدور باش يمشي ينقز ويعس ويجري يعني ويشد سيرق طبيعه زاده يحب ولا ما يحبش به كل واحد والكاركتير نتاعو. دونك البوكسر هذايا طياره. سينو فما دوتر راس اللي هو هذايا نوجه هذا جبناه معنا هذايا في الاستوديو هذايا عندنا هذا جينا قبل هذاك هاكا سبيتس. سي ان سبيتس parmi les petites races. وهنا لي تحس بلوش صغيره فوالا جوستومون هذايا ايديال للصغار اللي ماذا بهم حاجه على قد جرمهم معناها شي نجم يتلهى بيه. دايوغ هنا اون بو لي ريسبونسابيليزي، نعطيوهم الكلب باش يمشطوا له بيان سور تحت الحراسه نتاعنا، مش باش نخليوه يعمل من الاول. فوالا يمشط له يدوش له بوركوا با وحنا معاه افيك اون اسيستانس. يوكلوا يخرجوا نجموا نعطيو كاريمون ليس معناها الخيط اللي باش يخرج بيه باش يعمل دي بتيت بالات، خاطر بيان سور طفل صغير عمره 5 سنين ما نجمش يخرج لابرادور امبوسيبل يطير هو ولا لابرادور. سورتو قلنا لابرادور هيج برشا في الشارع اكزاكتومون. دونك هنا ينجم يكون كلب في حجم الكف هي البرشا الصغير اقل من 10 سنين. والتصويره تقتل اندغي يحكي في الميكرو نسيتها انا وقتاش هذه عملوا لي ياسر حلوه التصويره جات. دونك فما دوتر راس زاده اللي هو اليوركشاير اللي هما كيف صغار. انا ديما نحب شعرهم نحسوا كي شعرنا
ليس شعر ليس اما بتاتخ لانكونفينيون هنا بالنسبه اللي عندهم برشا شعر صغار هو شعره يطول برشا فوالا لازم ديما حجامه طوندوز دونك لازم مينيموم 3 à 4 تواليتاج بار ان دونك هنا لازم البارون يكون كونسيون بالحكايه هذه باش يتلهى بيه باش ما يكونش الفرو نتاعو يتسبب في مشاكل بعد ما يتشكش من الشعر فوالا هاو كليلي شعره هاو فيه برغوث ولا قريت كيما قال تامنه ولا حاجه دونك هذيك سي ان فيت سي اون كيسيون دونتروتيان فينالمون وطبيعته كيفاه طياره على الاخر سوف كو ان بو جالو اليوم وعنده لو سندروم دو بتي شيان شفت الكلب يبدا صغير في الحجم ديما يحب يكمبونس يحسس روحه اللي هو فوالا سي ان شيان الارم مي يبدا ديما ينقز وهكا ديما يمشي مع الحركه نتاع الصغير دونك وين صغير دار عندهم كلب هكا الحق بريسك كوشمار ديسك ينبح عليك وانت ماشيه هو ينبح عليك هذا يمكن يكون ان انكونفينيون ميم طون حاجه بيان الاكسبيريونس اللي كو جاي مع جون هذا نتاع الكلاب اللي يحبوا يلعبوا معك بالسيف ما يخليكش انا واحده من الناس صارت لي يعني كلمت خليني رايده فهمتك اللي بالسيف يسامبوز كيما صغير هكا علاش يتفاهموا مع الصغار دونك سينو فما دوتر راس زاده كان يعديونا التصوير اي دونك شو عندنا اخر دونك كينغ شار كافالي كينغ شار هذا تحسهم تاع لي غوا ولي فوالا فوالا في ليستوار تحس ديما مع كاينو صالح يدافعوا به يحطوه تحت ساقيهم لي رين ودونغلتير كل شيء باش يدافعوا به سي ان شيان رويال كل شيء الفورور نتاعو طياره موجود في تونس مش اسي ماهوش تري كومان كيما الكلاب الاخرين اما طياره على الاخر خاطرو الي كالم معناتها نحطوه مع الصغير بلوتو اللي تحسوا تيميد ان بو دونك يلقى مع شكون واحد كيفو سون ميغوار باش يتفاهم معاه ويقعد معاه يمشي معاه بالخطوه معناها يعني انت تقول غزوه دو بريفيرونس كي بدا ولدك عاقل وحشام نعطيه كلب زاد عاقل كيفو والا بالعكس يبدا في الاول والا بالعكس نجيب له كلب هايج باش يهيجوا من الاول نجيب شنو ولا شنو انا امون افي بون سون كو مانيش اكسبيرت ياسر في الحكايه هذه اما امون افي ياخذ من الاول كلب كيفو عاقل باش يحبوا في الكلاب ديجا خاطر باش يجيب له كلب هايج وكل شيء بتاتر يعذبوا بتاتر ينفروا من الكلاب كاريمون ووقتها ما تمشيش الحكايه من الاول يبدا بكلب عاقل وبعد بتي تابتي هكا نحاولوا نخليه يندمج في السوسيتي تو كي نجيبوا له كلب سورتو مزيان مش نلوحوا من الاولاني نعاودوا نجيبوا له كلب نجموا اون ادوب دو بوركوا با كان عندنا بيان سور ليسباس هنا جانسيست مش نجيب انا كلب مثلا كيما سلوغي با اكزومبل ولا كلب نتاع ماس يدو نعيشوا في ابارتمون سي با لوجيك مثلا لازم عندي تيران ولا عندي اسباس ولا كان باش ما عنديش اسباس فورسيمون باش نجيب كلب صغير بيان سور كلب صغير مش جاك روسيل خاطر جاك روسيل سي ان شان اوسي دو شاس ما لازمو ديما لهوه دونك فوالا هذوما جوست بلا سؤالي الاخراني وكي بدا ولدي هايج برشا باش يلقى باش كيما نقولوا باش يهبط القشه من السماء نجيب له زاد كلب هايج يزيد يهيجو لا ولا نجيب له كلب رايد بيان كو الكلب الرايد ينجم يولي هايج معناها كيما الصغير l'influence elle peut être dans les deux sens داكوردو انا مره شفت فيديو نتاع طفل عنده توحد وجاته هكا كيما اون كريز وكان عنده لابرادور اي بان قعد قدامه لين الي اريفي ا لو كالمي هو هكا يمشي هو يجبدو هكا بشوي بشوي بورتون لابرادور معناها اللي عنده برشا انرجي جوستومون فرط الحركه ولا لو سبيكتر اوتيستيك نستعملوا له لي كليب اللي هو كلب كبير ولا كلب صغير مي سورتو هنا كلب كبير باش يكون او ميم طون كيما المتلع كان طاح صغير ولا في الابيليبسي ولا حاجه دونك فوالا سي تري امبورطون دافوار ان شيان كيل كو سوا لا راس وهذا هو لو ميساج بور لي بارون فوالا ميرسي بوكو بالحق حسينا برشا حسينا في كلام الكلب العربي بربي خاوله ما ننساوش خاطر تري انتيليجون ويمشي وذكي ويلعب وين الدور ويدور باش ما نظلموش في العصا باهي في مع العبيد باهي دونك فريمون الكلب العربي من احسن لي غاز زاده ما ننساوش دونك فاصل نعطيو الكلمه للخبر ونرجع لكم في الساعه الثانيه نتاع الماك دو ويكاند